السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب سيدنا محمد. خوتي وخواتاتي والبنيات، اليوم أنا بحكم أننا دابا داخلين في فصل الخريف، وفصل الخريف كيف ما لا يخفى عليكم كيتبدل الجو. ملي كيتبدل الجو بزاف الناس كتمرض، ها اللي يضربوا البرد، ها اللي كل واحد وكيفاش، ها اللي كيضروا راسو، داك البرد كيضر غير في الراس. المهم الجو كيتبدل وكيبداو دوك النزلات ديال البرد. خواتاتي وخوتي، انا اليوم جبت لكم، ماشي غير اليوم، هاد السيمانه كلها غنجيب لكم وصفات كتخص هاد الجو، كتخص الخريف، كتخص البرد اللي ضربوا البرد، كيف ما كنقولوا بالدارجه، اللي طرشوا البرد. ها المهم بالنسبه حنا في هذه الفتره بالضبط اخوتي، في هذه الفتره اللي حنا فيها، الله يعم ربي يبدل علينا الساعه بما حسن ان شاء الله. بالنسبه لهذه الفتره ديال الجائحه، دابا الناس الا جاك غير جاتك زكمه عاديه، جاك زكام عادي، كتخلعي كتبقاي خايفه، خاصك ديري سكانير، خاصك ديري تحاليل، خاصك ديري مسحه، خاصك، فهمتوا؟ فلهذا كونوا قويين وعالجوا وخذوا الدفء ديالكم، ما تقلوش في اللبس وما تخافوش، وتوكلوا على الله. وربي سبحانه وتعالى من يتوكل على الله فهو حسبه. هادشي اللي كاين. الله يعم ربي يحفظنا جميعا من هاد الجائحه اللي حنا لامه بنا، والحمد لله على ما عطى الله. خوتي اليوم انا جبت لكم جوج طريقات. هي الوصفة وحدة ولكن جوج طريقات. تبعوا معايا حتى الاخر البنات وخواتاتي وراكم غتفهموا. وهاد الوصفة راها كيستعملها كل واحد حتى من وليد صغير بامكانك تستعمليها ليه. ما فيها لا ضرر لا حتى شي حاجه اخواتاتي، ما فيها حتى شي حاجه. هاد سميتو شنو هو؟ قرنفل راه معروف القرنفل اخواتاتي العروق. ها كاين اللي كيقول له المسمار، كاين اللي كيقول ليه المسمار، وكاين اللي كيقول ليه القرنفل. حنا معروف عندنا بالقرنفل ياك. والنعناع، النعناع البنات اللي بغا يشرباتي، والنعناع. واخا النعناع ديال هاد الوقت شوفوا كيكون ملس، ما كيكونش داك النعناع الحرش، داك النعناع الحرش اللي كيكون زوين. المهم انا نعطيكم الوصفه سهله. كتشدي هاد النعناع كتنقيه، كتحيدي منه ديك الربطه ديالو، كتنقيه الا فيه شي حاجه، ولا بغيتي تغسليه كاع كتغسليه. انا موسوسه كنغسلو كنحطو في واحد الكاسرول تكون عندها الغطيوه ديالها، وكنحط معاها واحد الكميه عينك ميزانك، كميه ديال سميتو عليه، تحطي معاه واحد الكميه ديال القرنفل ياك، وديريه وديري معاه مويها، جهد اطرو ديال الماء او اقل شويه ياك، وتخليه يطبخ ومغطي وتخليه يطبخ حتى يطبخ مزيان. وغادي تجيبي تحطي قبل ما تفتحي هذيك سميتو، غتجيبي واحد فوطه ولا واحد القطعه ديال الثوب اللي تكوني هكا ياك، تكون متينه شويه، وغتجيبيها وغتبوخي كيف ما كنقولوا بالدارجه نبوخو. كيفاش تبوخي؟ كتحطي ديك الطنيجره ولا ديك الكاسرول ولا اللي طبختي فيها، كتحطيها قدامك وكتنزلي راسك وكتهزي راسك شويه الفوق، تاخدي داك الوزن ديال الحراره، ما يحرقكش داك البخار في وجهك، وما يكونش بارد على وجهك، تكوني تستنشقي داك سميتو ياك. وكديري ديك الفوطه من فوق راسك بحال هكا، تعودي الفوطه من فوق راسك وهذاك البخار تحتك، وتستنشقيه مزيان، يدخل لك مع المسام ديال وجهك، يدخل لك مع المسام ديال شعرك، يدخل لك مع المسام ديال العنق ياك. واستنشقيه من يوفك، ديري ليه استنشقيه من يوفك وخرجيه من فمك. فهمتي كيفاش؟ استنشقيه مزيان دير تتبرد اصلا، تبقى داك البخار طالع، وديري عليك واحد الزيف بحال الحجاب، ولكمتي على راسك بحال هكا زيف بحال خارجه من الحمام. غطي راسك باش ما يضربكش البرد بحال خارجه من الحمام، وعاودي تاني سخنيها ولا عاودي غطيها ياك، واحتفظي بها. والغد الاخر زيدي عليها غير النعناع، حيت القرنفل كتبقى فيه ديك المنفعه، زيدي غير النعناع وعاودي تاني نفس الطريقه. البنات هذه
يلا حسيتي براسك غادي يضربك البرد، حسيتي براسك موتره، حسيتي براسك، حيت بعض المرات ملي كيبغي يضربك البرد كتحسي واحد الحريق في نيوفك، واحد الحريق في جبهتك، او كان ضاربك البرد او يلا غادي يضربك البرد، او انتي خايفه من هاد النزله وخايفه من الميكروبات وخايفه، ديريها في الليل هاد القضيه البنات، وتنعسي وديري داك الفولار ديالك كانك خارجه من الحمام، وغاد كانك خارجه. هذه هي الوصفه الاولى. الوصفه الثانيه هانتي بلاتي نوريكم البنات. الوصفه الثانيه اشنا هي؟ نفس نيت زيت القرنفل، ياك زيت القرنفل. هذه الوصفه الثانيه. الا عندك هاد الزيوته زوينين. والاخرى زيت النعناع، هانتم زيت القرنفل وزيت النعناع البنات. هادو الزيوت دابا في الاول عطيتكم سميتو، وهادو دابا الزيوت. هانتوما البنات زيت النعناع، ياك هانتوما زيت النعناع وزيت القرنفل غتشدوهم البنات نفس الطريقه، ولكن هادو حمام مريم. هاد النعناع والقرنفل درتهم في الماء وغطيتهم خليتهم تطبخوا وخديتوا البخار ديالهم. هذا غديرهم حمام مريم البنات، حمام مريم. ديروا ميها في شي كاسرول، ديروهم هما في شي اناء، يكون داك الاناء يتسد، خليوه يغلى، ومن بعد غديروا نفس الطريقه تبوخوا عليه وتشموا داك هذا، وتخليوا داك البخار ديالو يطلع مع البشره ديالكم كلها. وملي تساليوا البنات وتبوخوا عليه اشنو غادي نديروا؟ غادي نتاخذوا من ديك الزبيته اصلا اللي حيت غتخلطوا معلقه من هذه ومعلقه من هذه، ياك او اكثر من معلقه. المهم المقياس انا ما كنعطيكمش المقياس، لان الانسان عينه ميزانه، هو اللي غادي يعرف اشنو غادي يدير. فهمتوا البنات؟ المهم ملي تبوخوا عليه وتساليو كتبقى ديك الزويته دافيه، ديك الزيته مخلوطه هنايا دافيه. اش ديروا؟ تديريها في يدك بحال دافيه. اش ديروا؟ تديريها في يدك بحال هكا وتدهني بها جبهتك، دهني بها جبهتك مزيان، ودهني من ورا ودنك. عرفتي من ورا ودنك فين كنديروا الطانقه، ديك الحفره اللي كتكون من ورا الودن تاني كدهني تما، كدهني من ورا هاد الودن ومن ورا هاد الودن. عرفت كي كنقولوا ليها بالدارجه، بغيت نقولها لكم ما عرفتش من ورا الودن شنو كتقولوا ليها، ما عرفت. الفرق ماشي الفرخه الودن، لا. المهم راكم عرفتوني دابا شنو بغيت نقول لكم. دهني من ورا الودن، ودهنوا البنات من بلاصه الحلاقم، بلاصه فين كنتلمسوا الحلاقم فين كيكونوا ضاريننا تما. غدهني دلكي بطريقه سلسه، يعني بحال هكا ديري شويه ودلكي بحال هكا، دلكي بلاصه الحلاقم، ودلكي من ورا الودن بحال هكا، ودهني الجبهه، وهنا عاوتاني نفس الحجاب بحال خارجه من الحمام، ولكن قبل ما ديري داك الحجاب ديري زيف حياتي، فولار ديال حياتي او فولار ديال الخيط، وتشدي به راسك من فوق الجبهه اللي دهنتي، وتربطيه واحد الربطه بحال كتجمعي راسك، ياك كتجمعيه. وملي تجمعي راسك بديك سميتو كديري واحد شال ولا فولار كبير ولا داكشي بحال خارجه من الحمام عاوتاني، وتلويه عليك وتخليه هاد. ويستحسن البنات ديروا هاد الوصفات في الليل ملي تبغي تنعسي، باش ما تخرجيش للبرد. ملي تبغي تنعسي ديريها وتنعسي الصباح كتصبحي بخير وعلى خير والحمد لله. وسميتو وتعاوديها، بغيتي ديريها غير مره واحده وبغيتي ديري مرتين 3 مرات متابعه. المهم ديريها في الليل قبل النعاس البنات. ملي تجيو تنعسوا البنات الكولوندير راه واعر، راه كيشق الراس. ما تخليوش مثلا الشرجم محلول مع الباب ديال الغرفه محلول، ولا شراجم جوج محلولين، ولا راه الكولوندير راه واعر بزاف تا هو. هذه راه وصفه بسيطه وسهله ولكن فنه، والنتيجه ديالها غزاله ومجربه شحال ماشي غادي نقول لكم، ماشي مجربه شحال من مره، مرات ومرات اللي مجربين البنات. واليوم انا غنحط لكم هذه الوصفه، وكنواعدكم غادي نحط لكم وصفات اخرين ان شاء الله، ديال الكحبه، ديال حاشاكم التنخيمه، البلغم. الناس اللي كيفيقوا مع الصباح وكيصيبوا عندهم البلغم، يصيبوا عندهم التنخيمه في حلقهم، فهمتوا؟ غنحط لكم وصفات ان شاء الله كتخص هذا الجو. هذا الشيء كله
ان شاء الله باش نحافظوا على داك الخوف، ما نبقاوش نخافوا من هاد الجائحه اللي حنا، حيت الا خدينا احتياطنا وسميتو ما غاديش يضربنا البرد، ولكن الا ما خديناش احتياطنا غادي يضربنا البرد. والا ضربنا البرد اشنو غادي يجرى؟ غادي نتخلعوا، غادي نقولوا هذه الجائحه، هذه تعادينا، هذه جانا المصيبه الكحله، هذه الاخبار في راوسكم. يلا بصحتكم وراحتكم، وانا راه عطيتها لكم غير احتياط، ونتمنى على الله لا يضرنا ولا لا يضركم ولا لا يضر اي حبيبي ان شاء الله، والله يعاونكم.